أول فضيلة من فضائل الحج أن الحج يهدم ما كان قبله، مغفرة الذنوب والمعاصي. في صحيح مسلم حديث عمرو بن العاص أنه قال: لما جعل الله الإسلام في قلبي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله ابسط يدك لأبايعك. فبسط النبي يده فقبضت يدي، فقال النبي: ما لك يا عمرو؟ فقال: أشترط يا رسول الله. فقال: تشترط ماذا؟ فقال: أشترط أن يغفر لي. فقال المصطفى: أما علمت أن الإسلام يهدم ما قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما قبله؟ هذه أول فضيلة من فضائل الحج، مغفرة الذنوب. لذلك في صحيح البخاري حديث أبي هريرة يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق. وفي رواية عند مسلم: من أتى هذا البيت ليشمل الحج والعمرة. وفي رواية عند الدارقطني: من حج أو اعتمر. من حج فلم يرفث ولم يفسق. الرفث هو الجماع ودواعيه، والفسوق العصيان. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه بلا ذنب، كأنه ولد من جديد. لذلك يقول الإمام ابن حجر: وظاهر الحديث غفران الصغائر والكبائر والتبعات. هذه أول فضيلة من فضائل الحج. فضيلة الثانية أن الحج من أفضل أعمال البر، وهو من أقرب الطرق الموصلة إلى الجنة. في الصحيحين من حديث أبي هريرة سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال خير أو أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. هذا أصل الأصول. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. ما هو الحج المبرور وما ثوابه؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الصحيحين حديث أبي هريرة أيضا: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. الحج المبرور العلماء يقولون هو الذي لا رفث فيه ولا فسوق، لأن النبي يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق. وقيل: الحج المبرور هو الذي لا يخالطه إثم. وقيل: الحج المبرور هو الذي لا رياء فيه ولا سمعة. وقال الحسن البصري: الحج المبرور أن يرجع الحاج إلى بلده زاهدا في الدنيا ومقبلا على الآخرة. والصحيح أن الحج المبرور يشمل ذلك كله. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. هذه الفضيلة الثانية من فضائل الحج. فضيلة الثالثة أن الحج هو جهاد المرأة. في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ فقال المصطفى: لكنا، أي معشر النساء، أفضل الجهاد حج مبرور. وفي قراءة: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. وفي رواية عند النسائي سند صحيح قال: سيدي ومولاي، جهاد الكبير، الرجل الكبير في السن، والضعيف أي المريض، والمرأة، الحج والعمرة. الفضيلة الرابعة من فضائل الحج والعمرة أنهما من أسباب الغنى. هذا الكلام لكل إنسان يظن أنه لو تابع بين الحج والعمرة لقل ماله. لا،
النبي صلى الله عليه وسلم بشر الأمة بأن المتابعة بين الحج والعمرة من أسباب زيادة الرزق ومن أسباب الغنى. ألم يقل المصطفى صلى الله عليه وسلم تابعوا بين الحج والعمرة؟ وفي رواية ثانية أديموا الحج والعمرة. لماذا يا رسول الله؟ فقال المصطفى لأنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. حينما تتأمل ستجد أن النبي قدم الفقر على الذنوب. يخاطب كل إنسان يمسك عن الإنفاق في هذا الباب بدعوى أنه سيقل ماله. لذلك خاطب النبي هذه الشريحة. كان السياق يستدعي أن يقدم محو الذنوب على الفقر، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. قدم الفقر مع أن هذا الأمر يتعلق بالدنيا، ومحو الذنوب يتعلق بالآخرة وهذا أهم، لكن سيدي ومولاي قال فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. خص النبي الحديد بالذكر في هذا الحديث. لماذا؟ لأنه من أشد المعادن صلابة وأكثرها خبثا وشوائب. هذه إشارة نبوية إلى أن الفقر وإن اشتد والذنوب وإن عظمت يزيلهما المتابعة بين الحج والعمرة. أسأل الله أن يكتب لنا حج بيته الحرام وزيارة النبي عليه الصلاة والسلام. الفضيلة الخامسة من فضائل الحج والعمرة أن النفقة في الحج مضاعفة إلى 700 ضعف. استمع إلى الحديث الذي أخرجه الإمام أحمد وصححه السيوطي عن بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله ب700 ضعف. ب700 ضعف. أي جنيه ينفقه الإنسان في الحج والعمرة مضاعف إلى 700 ضعف. بل إن النبي بين للسيدة عائشة في عمرتها قال لها يا عائشة إن لك من الأجر على قدر نصبك أي تعبك ونفقتك. لك من الأجر على قدر المشقة وعلى قدر التعب وعلى قدر الإنفاق. فضيلة الخامسة من فضائل الحج والعمرة أن دعوة الحاج مستجابة. ماذا تريد بعد ذلك؟ دعوة الحاج والمعتمر مستجابة. لذلك يقول سيدي ومولاي كما في حديث عبد الله بن عمر الغازي في سبيل الله والحاج والمعتمر وفد الله دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاه. دعوته مستجابة. الحاج والمعتمر وفد الله ضيوف الرحمن دعاهم فأجابوه. تركوا ديارهم وأعمالهم وأموالهم بل تركوا الدنيا وراء ظهورهم وأجابوا ربهم. لذلك حينما سألوه أعطاهم. الفضيلة السادسة من فضائل الحج والعمرة أن الإنسان حينما يخرج من بيته قاصدا بيت الله الحرام فهو في هذه الحالة في ضمان الملك جل جلاله. انظر إلى كرامة الحجاج والمعتمرين على رب العالمين. أي إنسان يلبي بالحج والعمرة فهو في أمان الملك وفي ضمانه منذ أول خطوة أو عند أول خطوة يخطوها من بيته. لذلك يقول سيدي ومولاي كما في حديث أبي هريرة 3 في ضمان الله، في حفظه، في أمانه، في عنايته، تحت رعايته. 3 في ضمان الله: رجل خرج إلى مسجد من مساجد الله، ورجل خرج غازيا في سبيل الله،
ورجل خرج حاجا فهو في ضمان الملك جل جلاله وفي حفظه وتحت عنايته ورعايته. هذا الضمان معناه كما يقول العلماء هو ضمان حفظ وأمان للحجاج والمعتمرين حتى يرجعوا، أو هو ضمان جريان أجرهم إلى يوم القيامة إن لم يرجعوا. تخيل لو مات الإنسان وهو يؤدي مناسك الحج والعمرة، من كرامته على الله عز وجل أنه لا يقطع عنه أجر الحج والعمرة إلى قيام الساعة. هل استوعبت هذه الكلمات؟ ثلاثة في ضمان الله. العلماء يقولون الضمان هو ضمان حفظ وأمان للحجاج والمعتمرين حتى يرجعوا، أو هو ضمان لجريان أجرهم إلى يوم القيامة إن لم يرجعوا. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. لذلك في رواية للحديث رائعة عن سيدنا أبو هريرة قال المصطفى: من خرج حاجا فمات كتب الله له أجر الحاج إلى يوم القيامة في كل سنة، لأنه مات على عرفات أو في ساحة بيت الله الحرام، يكتب الله عز وجل له في صحيفته ثواب الحج إلى يوم القيامة. من خرج حاجا فمات كتب الله له أجر الحج إلى يوم القيامة، ومن خرج معتمرا فمات كتب الله له أجر العمرة إلى يوم القيامة. من أجمل الأحاديث التي قرأتها في فضل الحج والعمرة ما أخرجه الإمام الطبراني بسند صحيح عن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لسائل: وأما خروجك من بيتك تأم البيت الحرام، يعني تقصده وتتوجه إليه، فإن لك بكل خطوة تخطوها راحلتك يكتب الله لك بها حسنة ويمحو عنك سيئة. كل خطوة تخطوها السيارة أو الطائرة يكتب الله عز وجل لك بها حسنة ويمحو عنك سيئة. ليس هذا فحسب، وأما وقوفك بعرفة فإن الله عز وجل يباهي بأهل عرفة ملائكته ويقول لهم: يا ملائكتي انظروا إلى عبادي، هؤلاء عبادي جاءوني شعثا غبرا من كل فج عميق يرجون رحمتي ويخافون عذابي ولم يروني، فكيف لو رأوني؟ فلو كان عليك، يقول المصطفى، فلو كان عليك مثل رمل عالج ذنوبا، جبل من الذنوب، رمل عالج يعني متراكم، فلو كان عليك مثل رمل عالج أو مثل أيام الدنيا أو مثل قطر السماء ذنوبا غفرها الله لك، غفرها الله لك. لذلك قال العلماء: إن من الذنوب ذنوبا لا يغفرها إلا الوقوف بعرفة. هناك ذنوب لا يمحوها إلا الوقوف بعرفة. فلو كان عليك مثل رمل عالج أو مثل أيام الدنيا أو مثل قطر السماء ذنوبا غسلها الله عنك. وأما رميك الجمار فإنه مدخور لك. وأما حلقك رأسك فإن لك بكل شعرة تسقط يكتب الله لك بها حسنة ويمحو عنك بها سيئة. فإذا طفت بالبيت خرجت من ذنوبك كيوم ولدتك أمك. هذا غيض من فيض من فضائل الحج. أسأل الله جل وعلا أن يكتب لي وإياكم حج بيته الحرام وزيارة نبيه عليه الصلاة والسلام.